احنا جاهزين صد هذا العدد. كل التراب، كل ذر التراب في سواء مشرب ولا مغرب، ارى هذا وطن ما نقوله هذا. وحتى مشرات اهلنا وعربنا، لكن عوام الشعب قاعدين ذل تحت مجموعاتنا. احنا اليوم ربك سبحانه وتعالى قال واستطيعوا واعدوا لهم ما استطاعوا، واعدوا لهم ما استطاعوا. لكن الخونة والعملاء والراجعين دفاع الوطن من اجل المال اهو قاعدين تاريخ اسود عليهم ليوم الدين. نستفاد من قبل جو الاتراك وجو طليان، والحمد لله بفضل الله مجاهدين اليوم كيف كم انتم في السنوات السابقه في السنين السابقه تحدوا وشدوا ارواحهم ورجعنا الوطن الهلا. كان حق النصر باذن الله، كان موت شده، كان لا نبقى نحن قاعدين احياء ويدوم في وطننا، هذه ما نرضوهاش.